الحمد لله الذي جعل الاستقامة من أهم الأمور، والصلاة والسلام على الرسول الذي أمر بالاستقامة والصبر، وعلى آله وأصحابه الذين عملوا بالاستقامة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة، المعلمين العظام وزملاء الأعزاء، في البيت المحترم اليوم دعيت للتحدث عن الموضوع الذي هو يوم الاستقلال 14 من أغسطس. كان الصباح الواحد مشرقا عندما أشرقت الشمس، امتلأت القلوب بالإيمان والحماس. 14 من أغسطس ليس مجرد يوم، إنها رسالة روح التضحية التي لا مثيل لها لمجاهدة تاريخ باكستان. في ضوء العظمة التاريخية لهذا اليوم يتم الاحتفال بالفرح والسعادة في كل ركن من أركان الأرض المقدسة اليوم. عندما يأتي يوم الاستقلال وتبدأ قافلة الذكريات بالسفر، ثم يبدأ تفكير ذلك الوقت في الإنفاذ، عندما بنى مسلم شبه القارية الهندية بناء مستقبلهم بعزمهم وشجاعتهم. ما هو يوم الاستقلال؟ ما هي الحرية؟ الحرية هي اسم شم وردة السعادة، الحرية اسم القفز أمام دبابة، الحرية اسم الشجاعة والمثابرة، الحرية اسم الحب والجنود، الحرية اسم التضحية والحياة الأبدية، الحرية هي اسم هزيمة الخصوم، الحرية هي اسم تحطيم الباطل. أحبتي في الله، ومع معنى باكستان اسم لا إله إلا الله نحن مهزوزون لأننا أحرار. علم الحرية ذو الهلال الأخضر يرفرف في ثورة الزمن. لقد أظهر التاريخ أنه كلما زادت النعمة زادت التضحية لتحصيلها. إن يوم الاستقلال يأتي برسالة عن أهمية وقيمة الحرية. هذا اليوم هو رسالة العمل ويوم المسؤولية. في هذا اليوم علينا أن نعرف بقدسيته الحرية. رئيس الحفلة، الأخ يعز قلب أخيه، المسلم يلعب بدم المسلمين، لكننا لن نسمح لأعداء الأعداء بالنجاح. سنكون مستقبل بلدنا معا وتجسيدا لمشاعر القاعد وأحلام إقبال. لن نتردد في التضحية بأجسادنا وأرواحنا على الأرض المقدسة كجنود أوفياء. نتعهد أن نشهد فجر يوم الاستقلال، أن نريق دمنا لعظمة ومجد باكستان. أحبتي في الله، يا علم الهلال الأخضر استمر في الطيران على اتساع السماوات. يا نور الحرية استمر في إعطائنا نور الحياة. يا يوم باكستان كوني شرفنا حتى الساعات الأخيرة من الخلود. يا أرض الوطن، يا أرض الوطن، كنزا لرحمة على رؤوسنا ومزهرا من الله، كنزا لرحمة على رؤوسنا ومزهرا من الله. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.